وعدينا يا شو عدينا. استغفر الله العظيم. 나는 이름 원호 인속 일봉 영원청. With a big brown one up there. No ma'am, we don't have it in stock. No sir, gift wrapping, present wrapping, packaging. كيف واحد كوري بيحكي عربي؟ معقول؟ الكورية ما بيطيقوني ابدا، بيكرهوني. انه ايش هذا؟ يعني شكله زينا بس مش زينا، ما بيحكي زينا ولا عم يمشي زينا. بتعرفوا بالضبط زي ايش؟ لما حدا يعطيكم علبة شوكولاتة ويطلع فيها خيارة. أنا الخيارة. مرة كنت بالشغل راكب ال elevator، فتح الباب، دخلت وقفت، بفوت وراي واحد خليجي، فماشي وبطلع مش عاجبه، يعني انه يا اخي طلع هذا شعره كيف واقف. قلت له مش فاهم يعني حلو ولا مش حلو؟ قال لي لا مرة مرة حلو.